السلام عليكم. العواشر مباركه مسعوده. اليوم هنا غادي نصاوب لكم واحد الحلوه بالحليب المركز. عندنا هنا كنحتاجو 200 غرام ديال الزبده، كنحتاجو 2 حكاك نتاع الياغورت طبيعي اللي بلا سكر. هذا راه سبق لي وحضرته لكم، راه اللي كنت راه سبق لي ووريته لكم. كنحتاجو هنا كاس نتاع سنيده، كنحتاجو حك نتاع الحليب المركز، ولكن هذوك اللي نتاع كراميل. راه كاين الحليب المركز يعني ما طايبش، وكيتباع اللي طايب. ولي نفرض الا ما لقيتوش الحليب المركز طايب، راه كتقبطوا ديك الحك نتاع الحليب المركز، كديروه في الكوكوط، كتغطيوه بالماء، كتخليوه من بعد ما كتصفر الكوكوط تقريبا ديك 30 دقيقه. 30 دقيقه فاش كتطفيو عليه من بعد ما كتصفر كتحسبوا لها 30 دقيقه، كتطفيو عليه كتهزوا ديك الحك نتاع الحليب المركز، كديروه في الماء بارد وكتخليوه واحد نص ساعه، ولا المهم باغي نص ساعه. الا كنتو باغيين تخدموا به ديك الساعه، اما يمكن لكم ديروه اليوم تخدموا به حتى لغدا، اولا ديروه في الصباح تخدموا به في العشيه، ماشي مشكل، حتى كيولي هكا كيجي على شكل كراميل. كنحتاجو هنا 2 شاصيات نتاع فاني. كنحتاجو هاد المطيبعات، كيبقى لكم الاختيار في المطبع، غير المهم المطيبعات يكونوا صغيورين ما يكونوش كبار، وقبيصه د الملحه والطحين على حسب الخليط. كنحطوا ديك 200 غرام تاع الزبده، نزيدوا عليها ديك غير طانيه وحده، ما غادي نزيدوش 2. هنا راه عندي 2 غادي نزيدوا وحده. هذه غادي نخليها للتزيين مع سنيده. نخدموا ديك الزبده مع قبيصه د الملحه، هانتوما شويه د الملحه، غادي نخدموها مع ديك المعلقه ديال هذيك المعلقه نتاع هذيك الشاصيه نتاع فاني، نخدموها غادي نزيدوا عليها هكا هاد الياغورت ديالنا. كنحاولوا كنخدموا ديك الزبده هكا، هي راه ما كتطلقش لان ماشي ما دايرينش فيها يعني سنيده والسكر باش غادي تطلق، هي راه كتبقى هكاك صحيحه زعما باينه، غير المهم كنحاولوا نعسوها بيدينا. والزبده دائما في الكاطو، لا الزبده ولا الياغورت راهما على حراره المطبخ، يعني ما تجبديهمش من الثلاجه وتخدمي بهم، يجيوك صعابين هكا، يعني كيجيو ساهلين. دابا غادي نبقاو نزيدو الطحين، الطحين لكم على حسب الشيء اللي حنا باغيين. كنبقاو نزيدو الطحين حتى كنوصلوا حتى كنشوفوا واحد العجينه اللي يعني غنطلقوها بالدلاك، يعني خصها كتجي واقفه شويه ما كتكونش خفيفه. حنا نبقاو نزيدو الطحين راح دابا كنخدموا غير هكا بصبعنا، راح دابا ما كنديركم ما والو، يعني غير كنجمعوا الطحين ونبركو بالصبعان ديالنا مزيان هكا. كنبقاو حتى كنكملوا حتى كتولي عندنا عجينه اللي يمكننا نطلقوها بالدلاك. هي بعد ما كنجمعوها ماشي يعني كنعطيوها الدليك، كنحاولوا غير ندخلوا فيها داك الطحين كامل. هانتوما ها العجينه كي تجي يعني ما خفيفاش ما قاصحاش، لحقاش العجينه اللي خصنا نطلقوا بالدلاك، يعني كنخليوها ترتاح واحد 5 دقائق. بعد ما كنكملوها كنخليوها ترتاح واحد 5 دقائق وكنبداوها ان شاء الله. هذه اللي غادي نخدموها راه غادي نخدموها، واللي ما غادي نخدموهاش غنديروا لها بلاستيكه كنجمعوها وكنخليوها هكا. كنجيبوا ديك الكاس نتاع السنيده كنديروا هكا في شي اناء يكون فينا نخدموا، كنزيدوا معاه ديك الشاصيه نتاع فاني كنخلطوها هكا. الا كاع ما لقيتوش يعني ما لقيتو حتى شي مرشم صغير، راه يمكن لكم ترشموه حتى بالغطايه نتاع البيدو نتاع 5 لتر، يعني الغطايه البيدو 5 لتر ديال الزيت، الغطايه ديالو يمكن لكم ترشموا بها. الا ما لقيتوش هنا خلاص انا درت الطحين يعني كنطلقوها حتى كنرققوها. بعد ما طلقنا راه حنا طلقناها رقيقه، حيت غادي نلاقيو وحده مع وحده يعني خصها تكون رقيقه. الدلاك راه كما كنقول لكم دائما، الدلاك ديروه في الوسط وتديوه لهيه، ديروه في الوسط وتجيبوه عندكم،
يعني ما تجيبوش العجينه من هنا لهنا ولا من هنا لهنا. دابا هنا كيبقى لك الاختيار، بغيتي ديري هذا المرشم هكا طويول، بغيتي ديري هذا مدور اللي كان عندك يمكن لك تقضي به. كنديرو هكا المرشم فتحين شويه. دابا كنبداو نقطعو. كنجيبو التقطيعه حدا التقطيعه باش ديك القصور ما يكونش عندنا بزاف نطلقوا العجينه ونعاودو هي هاد العجينه اللي غادي نجمعو راه حنا غادي نعاودوها بالخدمه، يعني ماشي غادي نضيعوها، غير كنحاولوا نجيبو الضربه حدا الضربه باش ما يبقالناش ديك القصور بزاف، باش مابقاوش كل ساعه نطلقوا العجينه. وهذا كنجيبو اللاطه راه ما كندهنوها ما والو، ما كندهنوش، كنغبروا عليها غير واحد التغبيره صغيره ديال الطحين، غير واحد شويه ونهزو. كنديروا هاد السنيده اللي عندنا، هاد السنيده اللي درنا فيها ديك فانيا، كنبقاو نهزو ديك سميتو، كنديروها مع الوجه اللي كيكون من الفوق هو اللي كنحطوه في سنيده. هذيك العجينه اللي عندنا زايده راه حنا ما كندلكوها ما والو، راه حنا غير كنجمعوها، ما كنكوروها ما والو، كنخليوها غير هكا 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 هكا، كنجمعوها كنديروها في واحد الميكا حتى كنعاوتاني نخدموها. الفران راه هو كيكون سخون، كندخلو فيه اللاطه ديالنا، كندخلو اللاطه فاش كنشوفوها هو راه دغيا كيطيب. السنيده غادي نديروها غير وجه واحد، ما نديروهاش منهم بجوج. راه كنديرو غير وجه واحد في السنيده، وجه واحد، وديك الوجه هو اللي كنديروه من الفوق، ما كنديروش منه اللاطه. دابا هكا كنبقاو حتى كنعمروا اللاطه ديالنا، فاش كنعمروها كندخلوها للفران، هو راه دغيا كيطيب، غير كنشوفوه تحمر من التحت، كنعاوتاني نديرو العافيه من الفوق شويه، هو راه كيجي بيض ما كيتحمرش، غير كيطيب وصافي. خرجنا الفران، هانتوما كي تيجي راه فاش كيكون كيطيب كيقدر، هانتوما شفتوا راه كاينه اللي محمره بزاف، كاينه اللي بيضه، هو راه واخا هكا بيض راه هو طايب ومقرمل. هنا فاش كيكون عندنا في الفران شنو كنديروا؟ فاش كنحلوا الفران وكنشوفوا ديك مثلا اللي تحمروا بزاف، يعني الا خليتيهم حتى باش يطيبوا الاخرين، فاش كنهبطوه لتحت غير هكا كيبداو كيذهبوا، راه حنا كنحاولوا كنجمعوهم، كنحيدوا ديك اللي طابوا، كنحيدوهم، كنخليو اللي مازالين ما طابوش، باش ماشي هادوك يطيبوا الاخرين يتحرقوا، لا ما خصناش نديروا لهم هكا. الكراميل ها هو واجد عندنا، دابا غادي نبداو نديروا لهم هكا. هو الا درنا بزاف راه كيجينا الحك مع هاد المقادير دابا اللي عطيتكم اليوم، يعني ديك الطاسه نتاع الحليب المركز مع هاد المقادير كتجي نيشان. درتو غير شويه مثلا، دهنتوها غير شويه، راه كناخذوا غير النص ديال تاع العلبه. المهم الا كنتو غادي تقضيو بها شي حاجه اخرى، راكم كتحاولوا ديروا غير شويه، ما غادي تقضيو بها حتى شي حاجه، راكم كتعمروهم مزيان كيجي فيهم البيض. يعني باش تجيكم غير انا هذه كنوريها لكم غير باش تجيكم الخدمه يعني سهله. اما بحال دابا كتهزي وحيده في يدك وتلصقيها وتعاوتاني تهزي وحده اخرى، شويه كياخذوا الوقت، هكا ما ياخذولكمش الوقت بزاف. يعني كنبداو هذا نطليوهم ونحطو حتى كندير واحد الكميه كثيره، يعني ماشي نكملوا حنا كاع داك الشيء اللي عندنا، ولكن كندير واحد الكميه كثيره. فاش كنبغيو نلصقوا كنحاولوا نشوفوا الكبيره نديروها مع الكبيره والصغيره مع الصغيره. هاد الخدمه هادي راه كتجي سهل من ديك اللي كتكوني قابطاها في يدك ودهنيها وتهزي الاخرى ديريها، كتجي شويه كتاخذ الوقت، هكا ما كتاخذش الوقت. اللي لقيناها كنحطوها هكا، كنحطوه في شي بحال دابا هكا شي بلاطو ولا شي طبسيل واسع، يعني باش كنخليوها حتى ديك نيسلي، يعني نخليوها واحد 3 ولا 4 ساعات حتى ديك نيسلي يقصح شويه. هذا اللي خارج من الجناب هانتوما كتشوفوا فاش كيبقى هكا كيبدا كيبس. الحلوه ديالنا بعد ما لصقناها وهذا هي واجده، كنخليوها حتى كتنشف، عاد كنجمعوها باش هاد النسلي اللي كيكون خارج من الجناب ما كيتلاقاش مع مثلا الوجه هادي ويوسخها، كنخليوه حتى كيبس عاد كنجمعوها. راه دائما كنعطيكم العدد، يعني فاش كنصاوب واحد الوصفه
كنعطيكم العدد شحال خرجات، ولكن هذا راه كتخرج بزاف، راه ما يمكنليش نحسبها، راه العدد فيها كتير، يعني كصغيره كتخرج العدد كتير، راها كتجي لذيذه ومقرمله. كنتمنى تعجبكم، وما تنساوش الخيرات في القناه ديالي على اليوتيوب، وخليوا لي الاقتراحات ديالكم في التعليقات. بالصحه والراحه.